بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف خلق الله صلى الله عليه وسلم. إخواني الكرام، أخواتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سوف نتطرق إلى مشكلة تقع أحيانا في كل الشاشات سمارت أو شاشات ال HD أو شاشات ال LED، ألا وهي ظهور بقع بيضاء كما نرى هنا في شاشة LG، وهي سقوط كريات الليد. وسوف نريكم الآن بإذن الله السميع العليم كيف يمكن حل هذه المشكلة بدون الذهاب إلى صانع التلفازات أو غيره بإذن الله. تابعوا معنا. بعدما أن نزعنا التلفاز من على الحائط، كما نرى هنا عند اتجاه السهم يوجد 10 براغي. سوف نقوم بفتحها كلها، ويوجد 2 هنا. إخواني الكرام، لقد قمنا بنزع غطاء الشاشة كما ترون، والآن سوف نمر إلى المرحلة الثانية. المرحلة الثانية إخواني الأعزاء تتطلب منا فتح هؤلاء البراغي الذين يوجد هنا في محيط التلفاز، وهي عملية سهلة كسابقتها وسوف نقوم بها حاليا. إخواننا الكرام، بعدما نزعنا كل البراغي، هناك ملاحظة أن البراغي التي توجد في هذا المقام هي أطول قليلا من البراغي الأخرى، لذا لا يجب وضعهم كلهم في مكان واحد حتى لا عند التركيب لا تكون هناك تفاوت بين البراغي ولا هنا البراغي واحد وهنا البراغي الثاني يكونان أطول قليلا. بارك الله فيكم. والآن سوف نقوم بقلب التلفاز. سوف ترون هذا. والآن كما ترون لقد قمنا بقلب التلفاز على الشاشة، وسوف نقوم بنزع الغلاف الخارجي أي الكادر، ولكن بتأني سوف ترون إن شاء الله. إخواني الكرام، أيضا يوجد هناك ملاحظة. كما ترون هناك علبة الأون والأوف، يجب أيضا نزع هذه العلبة. هناك برغيين. لماذا يجب علينا أن نزع هذه العلبة؟ لأن تحتها يوجد أيضا برغي، لذا يجب الانتباه ثم الانتباه. عند نزع هذه العلبة سوف تجدون برغي صغير كما البراغي الذين وجدناهم في السابق، وسوف نقوم بنزعه، وسوف إطار الشاشة ينتزع بسهولة تامة. الآن لقد قمنا بنزع إطار الشاشة كما ترون، وسوف نقوم بالعملية المهمة والحساسة، ألا وهي نزع الشاشة. لكن يجب الحذر كثيرا لأنها شاشة كما نقول بالفرنسية سنسيبل، حساسة. تابعوا معنا.